هذا اخواتي راه خاصنا نخدموا عليه ونعالجوا الانفس ديالنا ونجاهدوها ونسدوا جميع الابواب الشيطانيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ كنطلب الله سبحانه وتعالى باش تكونوا بخير وعلى خير والأمور والأحوال ديالكم كلها تكون مزيانة. مرحبا بكم في الحصة ديال اليوم. أخواتي حنا دائما كنظنوا بأن الصلاة والعبادات هي الباب الوحيد اللي كنكسبوا بها الحسنات وكندخلوا بها للجنة. راه الحمد لله راه كاينين شي أمور اللي هي سهلة يعني وتا هي كتبلغنا للجنة الحمد لله، مقارنه مع الطاعات العظام بحال مثلا الصلاه ديال النوافل، الصيام ديال النوافل، الصدقات. بعض المرات يعني كيطلبوا منا واحد المجهود كبير مقارنه مع هذه الامور اللي غنشوفوا اليوم ان شاء الله. من بين الامور اللي حتى هي كتبلغنا للجنه يعني سلامه الصدر، يعني سلامه الصدر من الاحقاد والاحساد. لان حنا كنلاحظوا واخا كنقوموا بدوك الاعمال اللي تنقوموا بها دوك الطاعات، راه ملي كيكون القلب فيه الغل وفيه الحسد راه كيدي لينا دوك الطاعات كلها كتمشي لينا هباء منثورا. لان كنعرفوا كلنا يعني كل هذا الحديث معروف عند الجميع، الحديث ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللي كيقول لنا فيه اياكم والحسد، إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب والعياذ بالله. يعني حنا دوك الحسنات كما كنقولوا دائما شحال كنخدموا عليهم وكنديروا عليهم واحد المجهود كبير باش كنبلغوهم، وفي الاخر كيمشيو لينا غير هكاك. يعني الحديث في هذا الباب ان شاء الله غادي نشوفوه اليوم. الحديث موجود في مسند الامام احمد وصححه جمع من اهل العلم. عن انس رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة. فطلع رجل من الأنصار تنطف لحيته من وضوئه قد تعلق عليه في يده الشمال. فلما كان الغد قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك، فطلع ذلك الرجل مثل المرة الأولى. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما قال أيضا، فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. يعني كيذكروا لنا الصحابه بانهم كانوا في واحد الجمع مع النبي صلى الله عليه وسلم ويقول لهم يعني غيدخل دابا واحد الرجل هو من اهل الجنه. والصحابه كيوصفوا هذاك الراجل اللي دخل عليهم، يعني اللحيه ديالو كتقطر بالماء وهز الحذاء ديالو في اليد ديالو الشمال. هذا الموقف تكرر 3 ديال المرات، يعني 3 المرات هما في المجلس وكيقول لهم النبي صلى الله عليه وسلم غادي يطلع رجل من اهل الجنه، وكيطلع نفس الرجل كان من الانصار، يعني ما كانش معروف عندهم بزاف. غادي نكملوا ان شاء الله الحديث. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمرو بن العاص فقال: إني لاحيت أبي فأقسمت ألا أدخل عليه 3، فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي فعلت؟ قال: نعم. يعني وهذا الصحابي كان باقي شاب صغير عبد الله بن عمر، يعني منين سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم بانه رجل من اهل الجنه الصحابه كلهم تعجبوا. وهذا الصحابي الشاب بغى يعرف شنو الاعمال اللي كيقوم بها، حتى يعني ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بانه من اهل الجنه. يعني ومشى عنده وقال لي يعني بحال عندي مشكل مع الاب ديالي وهذا، وبغيت نبات معك واحد 3 ديال الليالي. يعني هو راه الغرض ديالو يبات معاه باش يعرف شنو الاعمال اللي كيقوم بها، شنو الصيام النوافل اللي كيقوم بها، الصيام شنو يعني كيفاش داير الاعمال ديالو باش يقتدي به. قال انس: وكان عبد الله يحدث انه بات معه تلك الليالي 3 فلم يره يقوم من الليل شيئا غير انه اذا تعارى وتقلب على فراشه ذكر الله عز وجل وكبر حتى يقوم لصلاة الفجر. قال عبد الله بن عمر: غير أني لم أسمعه يقول إلا خيرا. فلما مضت 3 ليالي وكدت أن أحتقر عمله قلت: يا عبد الله، إني لم يكن بيني وبين أبي غضب ولا هجر، ولكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول 3 مرار: يطلع عليكم رجل من أهل الجنة، فطلعت أنت 3 مرار، فأردت أن آوي إليك لأنظر ما عملك فأقتدي به، فلم أرك تعمل كثير عمل، فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني نكملوا الشرح ديال الحديث. منين بات معاه هذيك 3 ديال الليالي بقى كيحضيه كيشوفوا شنو تيدير، واش كيصلي شي نوافل زايده، واش كيصوم ولا كيدير عنده شي برنامج معين ديال ذكر الله سبحانه وتعالى.
يعني كيذكر لنا عبد الله بن عمر، هذا الصحابي الجليل اللي كان باقي شاب، قال لك يعني انا شتو عادي، الا ما رايت هادشي اللي شتيني كندير هو اللي كندير، غير اني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا، ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال عبد الله: هذه هي الذي بلغت بك، وهي التي لا نطيق. يعني سبحان الله، تما عرف عبد الله بن عمر هذه هي اللي وصلته لهذيك الدرجه. يعني بالنسبه للاعمال راه عاديه كما شاف، ولكن القلب ديالو صافي. الصراحه اخواتي، راه كل وحده فينا راه تمنى تكون هذا الرجل اللي ذكروا النبي صلى الله عليه وسلم بانه من اهل الجنه. وكيف ما شفنا في الحديث، راه الرجل ما كانش كثير الصيام ولا كثير الصلاه ولا كثير الذكر، ولكن كان كثير صفاء القلب. القلب ديالو كان صافي، يعني طاهر، ما فيش الغل، ما فيش الحسد، كما ذكر لعبد الله بن عمر. يعني قال لك ملي كيحط يعني الراس ديالو على الوساده ديالو كيبات ما عندوش الغل في القلب ديالو، قلبه صافي. كما كنقولوا حنا الناس الاولين كيقول لك الله يصفي قلوبنا، وحتى الجدات ديالنا كنسمعهم كانوا كيقولوا الله يصفي قلوبنا، اللي يحبنا واللي يكرهنا. يعني هذاك الصفاء ديال القلب خاص يكون. وحنا دابا يعني كنلاحظوا في المجتمعات ديالنا الحاليه ولا هاد الغل بزاف، ولا هاد الحسد، ولات هاد الغيره. الانسان ما بقاش كيفرح النعمه لواحد الانسان الاخر. راه هادشي راه الا كان كيدل على شي حاجه، راه كيدل على ان الانسان راه بعيد على الدين. راه واخا كنلقاو يعني الشعارات ديال الدين راه كاينه، الانسان راه كيصلي، راه كيصوم، راه يعني كيقوم بدوك النوافل، ولكن راه الداخل ديالو راه باقي ما صافيش. وهذا الشيء هو اخواتي اللي خصنا نحاول نخدموا عليه. خصنا نحاول نخدموا على القلوب ديالنا، لان حنا راه كلنا باغيين ندخلوا للجنه. وكيفاش غادي ندخلوا للجنه؟ راه واخا نديروا دوك النوافل اللي كنديروا شحال ما درنا، راه كما شفنا في الحديث الاول، راه كلها كتمشي باش كتمشي بهذاك الحسد. راه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، راه هذاك الحسد كياكل لنا داك الحسنات بحال النار كتاكل الحطب. على النار ملي كتكون مشعوله كتخلي شي حطب كله كديه كتلهبو. وكذلك الاعمال، راه انت كتكوني فرحانه بدوك الاعمال، مثلا صمتي الاثنين والخميس، كتصومي ايام البيض، مثلا كتديري قيام الليل، كتصلي 12 ركعه، كتصلي 6 الركعات، كتحفظي القران، يعني اعمال كتحسي بها انت كثيره. ولكن كتلقاي الداخل ديالك ما صافيش. يعني راه غير الصديقه ديالك عندها شي خير، يعني كيوصلها شي خير ولا شي حاجه زوينه ما كتفرحيش ليها. غير جارتك، يعني نعطيكم ابسط مثال، غير جارتك مثلا شرات مثلا سياره جديده، كتحسي بواحد الغل ديالك، بواحد الغل داخلي. راه هذاك الشيء راه هو اللي خاصنا يعني نطهروا القلوب ديالنا منه. خاصنا نحيدوا منه دوك الادناس، هذوك الادناس اللي كتدي لنا دوك الحسنات ديالنا. بالعكس كاين اللي كتمنى زوال النعمه. شنو هو الحسد؟ يعني ملي كتشوف واحد النعمه عند واحد الانسان اخر، كتمنى تزول ليه ديك النعمه وتجي عندك نتيا. مثلا جارتك شرات مثلا سياره جديده، كتمنى ديك السياره كون ما شريتهاش هي وتشريها نتيا. هذا هو اللي ولا دابا كنحسوا به بزاف في المجتمع ديالنا. انسان ولا باغي الخير راسو هو، واحد اخر ما تيبغيش ليه الخير. وراه هادو راه ماشي من اخلاق الانسان المؤمن. المؤمن راه يحب لاخيه ما يحب لنفسه. وهذا الشيء راه اخواتي راه خصنا نخدموا عليه. هو راه ما غاديش يجي تلقائي، راه الشيطان والنفس راه ما كتخليكش. النفس ديما كتبغيك انت تكوني مزيانه، وانت اللي لابسه مزيان، وانت اللي عندك المال، وانت اللي عندك احسن سياره، وانت اللي كلمتك مسموعه. هذاك الشيء النفس كتبغي، ولكن انت ديما خصك تحطمي داك النفس. دائما خصك النفس ما تعطيهاش داكشي اللي هي باغا، ديما العكس. لان النفس الا تبعتيها راه غتمشي بك غير الهاويه. النفوس ديالنا اخواتي ديما خصنا نردعوها. يعني منين نشوفوا خير عند واحد الانسان اخر نفرحوا ليه، ندعيو ليه بالبركه، نقولوا ليه اللهم يسر، وحنا كنحمدوا الله على داكشي اللي عطانا. وهذا هو الرضا بالقضاء الله والقدر. كيفاش الانسان كيشوف واحد النعمه عند واحد اخر وما كيبغيهاش ليه هو وكيبغيها ليه، يعني ما كيبغيش النعمه لهذاك الانسان وكيبغيها ليه هو. وراه الله سبحانه وتعالى هو اللي كيفرق هذوك الارزاق. اخواتي راه خاصنا نردعوا النفوس ديالنا ونعلموها تبغي الخير للناس كما كنبغيو الخير للانفس ديالنا. هكا غادي يكون واحد الجهاد على النفس ديالنا وغنعلموها الخير. نعلموها يعني الانسان اللي كيكون عنده شي نعمه ولا شي خير تزاد عليه، يعني خصنا ندعيو ليه بالبركه ونطلبوا الله سبحانه وتعالى باش يكمل عليه بالخير.
وحنا ماشي مشكله بغينا نطلبوا الله سبحانه وتعالى هذيك النعمه اللي عنده كنطلبوها، هذه كتسمى الغبطه. لان الحسد شنو المشكل ديالو؟ الحسد كتمني هذيك النعمه تحيد من عندك الشخص وتجي عندك انت. اما الغبطه لا، مثلا شتي واحد الصديقه ديالك عندها واحد الخير، عطاها الله واحد النعمه، ماشي مشكل كطلب الله سبحانه وتعالى حتى هو يعطيك هذيك النعمه، كتسمى الغبطه، ما فيها حتى شي مشكل. اما الانسان يكون عنده داك الغل داخل، هذاك هو اللي خصنا ان شاء الله اخواتي نتفاداوه ما امكن. يعني ودائما تكون ديك المراجعه مع النفوس ديالنا والمحاسبه. الانسان دائما يعني قبل ما ينعس يشوف يعني النفس ديالو كيفاش كتعامل معاه، يحاول يستغفر الا كان شي موقف، الا حس براسو كان شي موقف فيه حسد، نحاولوا نستغفروا الله، نكثروا من الاستغفار، ندعيو مع داك الشخص اللي حسينا به باننا كنحسدوه ولا كنغيروا منه ولا هذا، باش هكا القلوب كتكون صافيه. لاننا حنا ملي كنرجعوا للاحاديث ديال الحسد، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال صلى الله عليه وسلم: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو النقي التقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. نطلب الله سبحانه وتعالى باش يكونوا قلوبنا ان شاء الله صافيه. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، يعني افضل الناس اللي كيكون يعني اللسان ديالهم صادق، ديما صادقين في الكلام ديالهم، والقلوب ديالهم نقيه تقيه ما فيها لا غل لا حسد لا شقاق. كنطلب الله سبحانه وتعالى باش يبعد منا جميع هذوك الصفات اللي كيبعدونا من الله سبحانه وتعالى، ونتحلاو ان شاء الله بالصفات اللي غيقربونا من الله سبحانه وتعالى. هذا هو اللي كاين اخواتي. كما شفنا خاصنا جهاد اللي هو كبير مع النفوس ديالنا باش ان شاء الله نبلغوا هاد الدرجات العليا من الجنه. كما شفنا هي راه بسيطه، كما قلت في البدايه ديال الحصه، راه ما خصهاش واحد المجهود كبير، مثلا الصيام ولا غادي تنوضي في الليل تقيمي، ولكن خاص الداخل يكون. هذا اخواتي راه خاصنا نخدموا عليه ونعالجوا الانفس ديالنا ونجاهدوها ونسدوا جميع الابواب الشيطانيه. وفي الختام كنطلب الله سبحانه وتعالى باش يطهر القلوب ديالنا من الشقاق والنفاق وسوء الاخلاق ومن الحسد ومن الغل. يا رب نسألك قلوب صافية مطمئنة بذكرك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغسلنا من الخطايا بماء الثلج والبرد. اللهم نقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولموتانا ولمن علمنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. عملنا سوءا وظلمنا أنفسنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.